الثانية بتوقيت السعودية على تشوفينه بعده حبيبتي جثة فهد بطل منه. طرق الحب بابها دون استئذان. حياتي كلها صارت معقدة فجأة. لكن القدر كان حاجزا بينهما. معقولة أنا يتهيألي؟ هي ليش أنا حسيت إنك فتحت لي الباب؟ مكافئني شجرة بدون جذر. يمكن خاف، بس شلون أطمنه؟ الصوت أنا بنتقم منه، بحرمه مني. لا تخلي الحزن يأثر عليك ويسحبك لوراك. كل شيء حلو كنت أشوفه فيك انكسر. هل ينتصر اليأس على الحب؟ عود أخضر يوميا 8 بتوقيت السعودية على NBC 1. أبو علي راح. شلون شفتي ولاد أخوك؟ كأنهم مو متأثرين بموتة أبوهم. صرت مقبولا على الاستخدام حاد. هل تفكر بالانتقام؟ الله يرحم أبوه. صحيح كان جبار وقاسي، بس كان اللعب عالتقيل. حط ايدك بايد اخوك الكبير ودله على الطريق الصحيح. بدي ما تعتذر وما تظلموا حدا. مو محزن ننام ونحن بنقاتل، ونفيق ونحن عم نقاتل. انا عملت الحل اللي بعرف انه غيره ما في حل. بس احنا بدنا نكون مع بعض ومع بلد. اللي بده يقوي محله ويعمل معلم بده يقوي قلبه. انا مالي ابو عليا. العراب تحت الحزام يوميا 7 بتوقيت السعودية على NBC 1. بتول وصل جهاد. ايه غسان بيه، صار بمكتب. فاضي يا اخي؟ طبعا، تفضل غسان. كيفك مرت اخي؟ منيحة، أهلين غسان. خير، صاير معك شيء؟ كأنك مو على وضعك. صاير ومالي عرفان شو بدي اعمل. احكي، شغلت لي بالي. براء طلعت لي من جديد. كيف؟ وين شفتها لبراء؟ كنت عازم انجي بدنا نتعشى سوا، ما لقيتها غير قاعدة قدامي. كيف ما تحركت عم تطلع بوشي كأنه مراقبتني. لك امتى بدنا نرتاح من هالمرة تلفت أعصابنا؟ عن جد صار لازم نحط لها حد بقى اخي. لازم. طبعا انا رح اتصرف اكيد، بس مو قبل ما اعرف مين عم ينقل لها اخبارنا هون بهالشركة. كيف يعني؟ حدا من الموظفين عم ينقل لها اخبارنا؟ ايه، ورح اعرفه. ايه أكيد، كل هالشيء اللي صار ما رح يكون صدفة يا غسان، ما هيك؟ معك حق، عم تعرف كل تحركاتها. نعم. ممكن تكون غايتها بعد كل هالسنين اللي مرقت. أنا متأكدة إنه هي ما رجعت مشان الأولاد ولا بيهموها أصلاً، صح؟ هي اكيد صح. رجعتها لعنا فجأة بعد كل هالسنين، في وراها سبب. براء خانم، الست سدرة جوا وعم يحكوا هلا سوا. طلبوا مني قائمة بأسماء الموظفين عنا. هدول بلشوا يشكوا فيكم معناتها. يعني بجوز انكشف أنا مدام واتبهدل. لا بتول، ما رح يقدروا يكشفوكي أبدا. أنت خليكي عم تشتغلي مثل العادة، وأضحك تلفتي انتباه حدا. أنت بعتيلي هاي القائمة لإلي بالأول. نعم. اتركي كل الباقي عليه. حاضر براء خانم. مين مثلا بيعرف عنا كل هالمعلومات وكيف تجرأ يشتغل معها ضدنا؟ أنا برأيي يلي عم يشتغل معها هو واحد من هالموظفين الجداد هون، وطالما براء ظهرت بحياتنا من جديد ما بظن يكون حدا من الموظفين القديمين. هذا رأيي. احتمال تكون مراقبة تليفوناتنا.
إذا في هيك شيء مثل ما عم تقول معناتها مشروع خطير ولازم نكشف كل شيء بسرعة. ولا يهمك، رح اكشفه عن قريب. تأخرنا، صار لازم اروح على النادي. خبروني ان مباراتنا اول مباراة اليوم، يعني فوق ما اننا تعبانين تطلع لنا مسابقة مراد افندي. لا تقول هيك شيء، بركي منغير جو شوي. يعني لا تنسى إنه مراد تعب على حاله بالنادي وصار ملتزم بالشغل. هذا الشيء ما بيكفي، مراد لازم يصلح اموره الشخصية كمان. يعني لساتكم مختلفين؟ ايه لساتنا. لا تقسى عليه، يمكن الظروف ضده. طول بالك عليه، معلش أخي.